ده حلو قوي يا سلمى، دي هديه فرحك، عايزاكي تبقي احلى عروسه النهارده. ربنا يخليكي ليا يا رب. بس انتي عارفه ان انا مش مبسوطه. ليه يا حبيبتي مش مبسوطه؟ بس مفيش عروسه ما تبقاش مبسوطه يوم فرح. مش عارفه يا سلمى، مش بايدي، مش عارفه انساه. مين ده اللي مش عارفه تنسيه؟ هتنسيه وهتنسيه غصب عنك كمان. مصطفى بيحبك وشريكي. انا ما بحبوش، عايزاني اتجوز. مش مهم تحبيه. عايزاني اتجوز واحد ما بحبهوش. مش مهم انت تحبيه، المهم هو بيحبك. لا انت اخر ولا اول واحده تتجوز واحد ما بتحبهوش. هتحبيه مع الوقت، معاملته هتخليكي تحبيه. وبعدين عايزه اقول لك حاجه، احسن بقى انك انت ما بتحبيهوش، هو هيعمل المستحيل عشان انت تحبيه. يا هبله افهمي، انا عايزه كده تضحكي. اضحكي بقى. طب عايزاني ازمرط لك عشان اضحكي؟ يا عريس واقف ليه؟ يلا روح خد عروستك من ايدها. يلا. لا خلاص مش لزوم. هو ايه اللي ملوش لزوم؟ انا بعزمك على غدا. روح خد عروستك من ايدها عشان تنزلوا تحت، المعازيم مستنيه. روح جوزيها اللي بتحبه. انا سمعت كل حاجه. طب كويس انك انت سمعت. سمعت ايه يعني؟ واحده ومتوتره يوم فرحها. عادي، بتحصل مع كل البنات على فكره. لا لا مش توتر، انا مش هقدر اجبرها تتجوزني وهي بتحب واحد تاني. مين ده اللي بتحبه؟ معرفش. انت عارف اللي كنت بتتكلم عليه ده مين؟ ده واحد كانت بتحبه من ايام المدرسه. هنحاسبها؟ بقول لك هبله ومتوتره. اختك ما بتحبنيش. لا بتحبك. لا حتى لو ما بتحبكش، الحب اللي انت بتحبه لها هتحبك، مع المعامله هتحبك. سلمى ما تضغطيش عليا، أنا مش هقدر. لا هتقدر. أنا مش هخليك تبوظ فرح أختي ولا تبوظ فرحك. أنت هتاخدها من إيدها، هتنزلوا تحت، هترقصوا وتفرحوا وتهيصوا مع بعض كأن مفيش حاجة حصلت. هو فعلاً مفيش حاجة حصلت أصلاً. يعني إيه مفيش حاجة حصلت؟ لا في إيه يا سلمى؟ لو هو حب قديم زي ما أنت بتقولي، مالك ما قالتليش ليه؟ علشان مفيش موضوع أصلاً. لا كان ممكن تقول لي وكان ممكن اعدي الموضوع عادي. بص يا سلمى، انا عارف ان انت شايله هم المعازيم تحت. انا هنزل انهي الموضوع وكانها تعبت. بس انا مش هسمح لك تبوظ فرح اختي. هتتجوزها يعني هتتجوزها. قولي اللي انت عايزاه. واتش إت، ما تخليش حاجه تفوتك.